وين تقدر تفطر رمضان برا في الجزائر؟ 400000. تبقى لك 20000. معكم الوسط الغرب والشرق. الليلة تلاقينا مع عبدو فلوق وفاطمة من ايت تيست مستغانم باش نجربوا concept شباب بزاف، داروا مطعم بيتي بمناسبة شهر رمضان، واللي هو un buffet à volonté، فطور وسحور. concept شباب بزاف للناس اللي حابة تخرج تفطر en famille في un restaurant chic. موقع تاع le restaurant بالضبط رانا في الجزائر العاصمه، بالتحديد دراريه العاشور، وتقدروا تلقاوه وين exact sur Google Maps. نبداو الساعة ب la décoration، déjà y a rien à dire، c'est un restaurant classe، يعني la déco vrai شابه، وين تقدروا تقعدوا confortablement en famille. فوتوا دركا le buffet، واش خيرنا مع عبدو وفاطمه. دوكا وقت les entrées. البيفي تاعنا كان متنوع، بدينا بال poulet، les fromages، bien sûr les crevettes. انا وفاطمة رحنا سربينا وحده شوربه، وحده حريره. bien sûr بنة رمضان جماعة ما يجيش بلا شوربة وحريره اللي نبداو بها الافطار تاعنا. من عندنا les côtés تاع les viandes، ici c'est les boulettes de viande. وحنا عندنا bien sûr ال poulet كيما راكم تشوفوا. bien sûr ما تكونش القعدة بلا اسماك. بلا ما نساو ال dinde en sauce. دايرين ثاني une très bonne sélection تاع les brochettes. في ال dessert كاين une variété كبير. اللي كان فيها الهريسه، les tartelettes، les fruits و bien sûr ال flan. نفوتو دركا la dégustation. premièrement les entrées كانوا très variées وبنان ما شاء الله. deuxièmement ديت حريره اللي معروفة عند الناس الغرب، ومعها عجة مرقاز. و troisièmement نروحوا لل plat principal اللي كان فيه غير les viandes، les boulettes de viande hachée كانوا كبار وكانوا بنان. واللي يحب l'emporter، le restaurant راهو يدير la livraison à domicile. هذو les contacts تاع le restaurant بيتي اللي بغى يتواصل معاهم، وزيدوا قولوا لنا منين راكم تتفرجوا فينا.